يا عدوي لا تختبر صبري. أنا حين أغضب أقذم بأسناني أعواد القصب. أنا الجندي المجهول المتخفي ورسائل شعلات أمل وفاكهة النصر. قبضتنا من حديد سنهزم بني صهيون بصواريخ من سعير وشرارات من اللهب. من رماد احتراقنا يزهر الجمر، من يمننا السعيد تشرق شمس رجولتي. بكف فجرنا يزهر الياسمين دمشقنا وتغرب عن وجه الشهامة العرب. نام حكامنا وسادتهم الخنوع والصمت شرابهم. تتكحل الثكالى بالحزن ويسكر عبدة هبل من نبيذ الخيانة. وقد استوطن عندهم الكرب. فلسطين يا وجع الحروف بضلوع الكلم. يا مداما مرا قد جن شاربه ولم يسكر. أنت زخات العذاب فوق رؤوس عبدة الصنم. يا لحنا شجيا يداعب أنامل الوتر. تعبت أهدابي من دموع تجرحني. سرق القمر فرحي غيمات سوداء تحمل لي بقاة من الشجن. وأقلامي جف حبرها فأضحت تنزف كلمات معطرة بدماء الشهيد. لونها يختسم مع حمرة الغسق. يا عدوي لا تختبر قوتي. أنا الذي ذقت طعم العلقم استسقت شرابه بنهمي. تعودت الموت من دمي يوق الزيتون ويفوح الزعتر. ومن رماد احتراق يشتعل الغضب. لا تختبر صبري. أنا حين أغضب أقلب بأسناني أعواد الحطب. نحن الشعراء في منامي أغزل الحروف فتفوح من شفاه الفجر ذكرى. تصاغ الأفكار في ذهني فتغدو في بساتين العلم عطرا. أنا الذي حرر الأشعار من سجن الكلام ومعتقلات الحبر. أنا الذي أسس لمستقبل الحرف وغدت حرائق الكلم جمرا. يا سادة الحرف ألسنة الشعراء تبوح في غسق الدجى فتغدو الكلمات فوق جسر المعاني سحرا. ليالينا عشق وسهادا وغدا يخبئ لنا القدر أمرا. يبكينا الزمان وناقص لنظرة عشق وبسمة قمر. قدرنا كآبة وأسى وحلمنا بسيط لا نستجدي عطفا ولا نطلب خبزا. في قوافل الكلم نختبئ وعلى رصيف المعاناة ننام ونصلي في معبد العشق وترا. قصيد كلف. ميناء الكلمات. على ضفاف الألم يجلس ذلي وحيدا. أمشط جدائل الدجى المتجعدة. أسكب في قهوة عطر أنفاسي. أمسك بتلابيب الأفكار المتمردة. أغتشف علقم الوجد من شفاه الصمت. أنثر رذاذ غضبي فوق جدار الأمنيات البسيطة. والساعات البائسة تمر ببطء فوق جسر زمني فتسرق لحظات عمري وبهجة التوق إلى عالم سرمدي. وجسد القصيد يرضع لبن المرارة من نهد الموت. وتظل الحروف عالقة ببناء الكلمات المتعبة من ضجيج البوح الموجع. يوقظ مضاجع الخوف إحساسي ويجرح شريان الصمت الجوى. يسيل فوق صفحات قدري حبري كرذاذ السقم فوق جسد السكينة. وخطوات الأمل اليائسة تترنح سكرا من خمرة معتقة برحيق العذاب. أقف حائرا فوق هضبة التأمل ألملم جراح سفر محملة بأوراق الخريف وأخبار الريح المعطرة بغبار الأسى وذكريات ماضي الكآبة وروايات العذب. مع تحيات وليد عبد الحميد. وشكرا.